هذاك لقجع يمد مليون، حنا نقدروا نمدوا 100 مليون. لقجع يمد هاتف، حنا نمدوا 10. فهمتني؟ المشكل ماهوش هنا. Est-ce que نتايا حنا الجزائر كيفاش نقدروا نعاودوا نهيكلوا انفسنا باش نعاودوا نولوا بقوة الى الكاف؟ قلت لك هذه اللحظة المناسبة للتحالفات، حتى وان انايا شخصيا كاين رؤساء اتحاديات افريقية ما نامنهمش، ينقلبوا ويعاودوا يدوروا، راك فاهمني؟ كما مثلا تاع موريتانيا. موريتانيا الابن المدلل تاع القجع. انا قلت لك انا مؤخرا في الاجتماع المكتب رغم انه العلاقات الجزائرية الموريتانيه لا لا، ما نخلطوش، ما نخلطوش. انت تقول لي قبيلة السياسة ونهضر. ما نخلطوش. انا القارة. اسمع اسمع. والله ما نثق فيها. يا اخي ديك النهار قلت لك حنا انا القارة دي والله ما نثق فيها. ديك النهار واش قلت لي؟ واش قلت لي في الحصة الاخيرة ولا اللي قبلها؟ قلت لي باللي كاين انتقادات مصرية بزاف على واش صرا، والمدرب حسام حسن يتكلم والاعلام المصري. بصح يا قلت لك يا نازيم، حنا ما يهموناش هادو. انا يهمني هاني ابو ريده رئيس الاتحاديه. راك تشوف اليوم كي عاود ولا حسام حسن عاود ولا لمصر، انقلب كلامه بضغوطات من هاني ابو ريده. لماذا؟ لانه لقجع يواصل كاس العالم مثلا. اسمع اسمع، ماشي جات في كاس العالم. نعطيك حاجه، فوزي لقجع او بنى ولا توصل لاتفاق مع اكثر من 15 اتحادية في افريقيا باش يصوتوا لنقل مقر الكاف من مصر الى الرباط، باش تكون على بالها. هذا هو المخطط تاع المخزن القادم. وانا واش نقول لهاني ابو ريده؟ صح النوم. اذا حتى.